ونقولوا يقولوا اللي بغاو، ما كاينش. كل واحد كيعرف، كل واحد عنده الفهم الخاص ديالو للسياسة والمسؤوليه، التمثيل ديال الناس. انا هكا كنشوفو. انا مع الناس، انا ولد الجبل وكبرت في الجبل، ومع الناس في المسرات ديالهم، في الافراح ديالهم، في الاحزان ديالهم. مسيره دارت لاسباب مرتبطة بما يعيشه الجبل عموما والاشكالات اللي كاينه في الهضبه السعيدة ديال آيت بوكماز، مرتبطة بولوج الخدمات الصحية بحال بيع الضريب، امور مرتبطة بفك العزلة، الطرق، فك العزلة الرقميه، الارتباط ديال التغطية ديال الهاتف بمجموعة من الخدمات، مجموعة من المنصات، مجموعة من الامكانيات ديال الترويج، لا ديال المجال ولا ديال المنتوجات. اشياء كلها تراكمت باش تعطي هذه المسيرة ديال آيت بوكماز. هم يقولوا اللي بغاو، ولكن في نهاية المطاف كان الهدف هو اننا نحلحلوا واحد المجموعة من المشاكل، اننا يعني نلقاو الحلول بالتنسيق مع المسؤولين وكل حسب اختصاصه لهذوك المشاكل اللي كنعيشوهم حنا يوميا، كنتواجهوا معهم يوميا في الارتفاعات الشاهقه في الهضبه السعيدة آيت بوكماز على حدود الشرغيل. اليوم دار تبت المسيرة عبر لجان ديالها واحد المجموعة من الاشخاص ممثلين ديال الدواوير باش انهم يكونوا يعني يديروا واحد اللقاء مع السيد العامل، والحمد لله يعني خلاله يعني تم الاستناد على الملف المطلبي اللي تحرر مسبقا، وتم مناقشة كل مطلب على حده وتقدمت فيه يعني، والسيد العامل قدم حلول والوعود اللي مستعجلة بالنسبة للمسائل العاجله، الطبيب وغياب الصريف ديال الانترنت، وتم التدارس ديال بعض المطالب اللي خصها شوية ديال الوقت، والمخرج الاساسي هو انه غادي يتعقد اجتماع بين السيد العام ورئاسه المجلس ديال انتدنت بالحضور ديال المصالح الخارجيه، على اساس انه يكون تمهيد بعقد اجتماع اخر مع المجلس ديال جماعة تبن. والافق هو ان شاء الله نبدلو، نوضعوا واحد النقطة نهاية لهذا الاشكال اللي امتد 10 سنوات. انا فاش كيهضروا على الحملة الانتخابية هذا الشيء هذاك النظرة عاركينها وكيعرفوا انه المجيء ديالهم. سول اي واحد في ازيلال، في اقصى متجر، قول ليه واش نظر كيتبغوا الناس مقصيه، في نظرك عليها حصار، غيجاوبك الجواب الشافي. ولكن حنا ما كنرجعوش للور، حنا كنمشيو لقدام، وبغينا ان شاء الله اننا حقيقة نقدموا حلول للمشاكل ديال الساكنة ديال ايت بوكماز، لان هذا هو الدور ديالنا. وبحكم ان الجماعات القرويه ما عندهاش موارد، فهي منصات للترافع، والترافع خصو اذان صاغيه وخصو يعني فين ديال الانجاز على الارض، والا راه كيبقى صوت يعني شارد.